السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى ما تغيض الأرحام وما كل شيء عنده عالم الغيب والشهادة الكبير ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. ما شاء الله أحسن جميلا. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا
الله يعلم ما تحمل الله يعلم ما تحمل جميل. ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة ما شاء الله. عالم الغيب والشهادة الله يعلم ما تحمل كل الله يعلم ما تحمل كل ما شاء الله. سبحان الله. الشباب ما شاء الله. أحسن أحسن.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا هو الذي يريكم البرق خوفا وينشئ السحاب ويسبح الرعد بحمده ما شاء الله جميلا. بارك الله فيكم يا شيخ. جميل جميل. ما شاء الله.
وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال وهو شديد المحال ويسبح الرعد بحمده حسين عاشور زندباد. وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال والذين يدعون من الله